السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 5 ونبداو على بركه الله. دونك في ليكزيرسيس 5 شنو عطاونا؟ قال لنا اون كونسيدير لا فونكسيون اف ديفيني بار. دونك اون ا اف دو اكس تيغال شنو؟ تيغال اكس موان 2 بلس لا راسين كاري تاع اكس كاري موان 1. Donc la première question هي déterminer d de f. قلنا d de f شنو هي اش كنجمعوا في هذا الدومين هذا في هذا لونسومبل كنجمعوا فيها كاع لي زيكس ابارتينا ار تلكو شنو تلكو خص تكون هذيك اف بيان ديفيني باش تكون هذه معرفه باش تكون هذه اف دو اكس معرفه خص تكون داكشي اللي وسط الراسين. المشكل كاين في الراسين هنايا خص يكون بوزيتيف. مزيان قلنا اشنو غندير؟ هادي راها انيكواسيون دو دوغري 2. دوك اش غندير؟ غنمشي ندير طابلو دو سين تاع هاد البولينوميتر. قلنا شنو؟ اكس او كاري موان زد ايكال 0 سي سيرمون سي شنو x égale à 1 و x égale à moins 1. هنا راه بحال زربتي شويه ولكن راكم في الباك واقيلا. يلا دوك راه باينين لي سوليسيون هاهما. هي غتبان لك راه ايدون دكتور ماركابل ولا دي هاد موان 1 هتجي ودخل راسين كاري غير عرض لها. فاك ملي تدخل راسين كاري غتعطيك هادي وهادي راه ماشي اكس، هادي راه لا فالور ابسولو تاع اكس. غتلقى اكس لا فالور ابسولو تاع اكس ايكال 1 معناها اخر اكس ايكال 1 ولا اكس ايكال موان 1. الوغ غنمشيو نديرو ديريكتومون طابلو تي. دونك فين كيتانولا هاد اكس كاري موان 1 كيتانولا سي سولمون سي اكس ايكال 1 ولا موان 1. هادي كيتانولا هي. وما تنساوش هادي راه بولينوم دو دوغري 2. غنديرو هنا ايور تاع لي راسين غنديرو شنو لو سين تاع ا. دابا هادي ال ا هو الكوفيسيون تاع اكس كاري دونك غنديرو بلس لو سين تاع 1 وهنا موان لو سين تاع اللي هي موان 1 اللي هي موان. الوغ شنو دوك واش كتلاحظوا بان اكس او كاري موان 1 راه بوزيتيف فوقاش سي اكس ابارتينا شنو سي اكس ابارتينا لانترفال موان لانفيني موان 1 في موان 1 ايكال 0. وهنا درت ايكال 0 دونك غندير موان 1 داخله انيون في الان بلس لانفيني. مزيان دونك اشنو دونك دي دو اف هي لي زيكس تلك هادشي بوزيتيف. فوقاش هادشي كيكون بوزيتيف ملي يكون اكس ابارتي هنا. دونك شنو هي دي دو اف؟ هو هاد لينيون هذا هي من موان لانفيني موان 1 انيون من 1 بلس لانفيني. مزيان نمشيو للدوزيام كيستيون. في لا دوزيام كيستيون قالوا لنا كالكيلو لا ليميت بلس لانفيني ولا ليميت في موان لانفيني. نبداو بلا ليميت في بلس لانفيني. لا ليميت تيكالا شحال؟ تيكالا بلس لانفيني. علاش؟ كار لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني تاع اكس موان 2 هي بلس لانفيني نقسنا موان 2 ما غاديش تعطى. اي لا ليميت كون اكس طونفير بلس لانفيني تاع الراسين كاري تاع اكس موان 1 هادي تا هي كالا بلس لانفيني هي بلس لانفيني. هادي علاش بلس لانفيني او كاري هي غناخدو غير لحد لو مونوم دو بلي او دوغري هي اكس هي بلس لانفيني او كاري اللي هي بلس لانفيني والراسين تاع بلس لانفيني هي بلس لانفيني. مزيان غندوزو لا ليميت في فوازيناج تاع موان لانفيني.
مزيان. غادي نسبق هذه فيها البلوس، غنسبقها هي الاولى هي اكس كاري موان زا، هذه بلوس اكس هي بلوس اكس، وديك موان دو ها هي. غير خذ كل عدد بالاشاره تاعو، هذا راه البلوس بلا ما تكتب بلوس، هنا راه كاينه البلوس ها هي وهنا موان دو ها هي. مزيان. دونك هنا الا مشينا عوضنا عطاتنا هذه بلوس انفيني وهذه موان لانفيني، دونك عطاتنا بلوس انفيني موان لانفيني اللي هي فورم انديتيرمين. يلا شنو غندير؟ واش يكفي اننا نضربو في يكفي اننا نفاكتوريزيو ولا ضروري خصنا نضربو في لو كونجوغي؟ شنو هو الكوفيسيون تاع اكس كاري هنا؟ الكوفيسيون هو 1 وهنا الكوفيسيون هو 1. اذا هنا بويسي سون ايغو هاد لي كوفيسيون. شنو هو الكوفيسيون تاع اكس كاري؟ هو 1 هو 1. غادي نمشيو نكالكوليو الراسين دو 1، غادي تعطينا راه هي 1 اللي هو الكوفيسيون في هذه الحاله. دونك راه لو كونجوغي او دير الفاكتوريزاسيون ما خدامش. علاش؟ لانني غنمشيو من هذا وغادي نطيح في زيرو في الانفيني. دونك من الاول اش غندير؟ من الاول نضرب في لو كونجوغي. شنو هو لو كونجوغي تاع ا بلس بي؟ باش هنا اشنو خصني او كاري باش نتير الراسين كاري، خصني او كاري. دونك لو كونجوغي تاع ا بلس بي هو ا موان بي. مزيان. هنا درت في شي حاجه خصني نقسم عليها، وهذيك موندو بلا ما تدخلوها في المعمعه، خليوها بوحدها ما فيهاش مشكل. هذه هنايا ضربنا في لو كونجوغي باش خرجنا لي دونتي ماركابل ا بلس بي فاكتور تاع ا موان بي اللي هي ا او كاري. هادشي او كاري غادي يطير راسين كاري، ما غتبقى لنا هي اكس او كاري موان زد موان ا او كاري موان بي كاري. شنو هي بي في هاد الحاله؟ هي اكس. تمشي لنا هادي مع هادي. دونك لا ليميت تيغال شنو؟ يلا سمعوا معايا. هنا موان لانفيني او كاري، هنا غناخدو غير هادي راه بولنوم، غناخدو غير اكس او كاري. بغيتي تكالكولي لا ليميت موان لانفيني غناخدو غير اكس كاري. موان لانفيني او كاري هي بلس انفيني، الراسين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني. دونك هادي غادي بوحدها بلس انفيني، هادي اكس غادي لموان لانفيني مع هاد الموان غتولي بلس انفيني. من اخرى تعطيني بلس انفيني بلس انفيني اللي هي بلس انفيني. موان زع لي بلس انفيني هي زيرو، دونك غتبقى لنا موان دو. دونك لا ليميت هي موان دو. دونك لا ليميت في موان لانفيني راه هي موان دو. نتمنى تكونوا فهمتوا. هادشي ندوز لا تروازيام كيستيون. في لا تروازيام كيستيون قالوا لنا étudier la continuité de la fonction f sur d de f. قلنا شنو لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس x موان دو مالها étude est une fonction continue sur d de f. علاش؟ لان tout simplement هاد لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس x موان دو راها فونكسيون بولينوميال. لا فونكسيون عاوتاني اللي كتاسوسي الاكس كاري موان زه مال هادي عاوتاني حتى هي est une fonction continue. علاش عاوتاني؟ لان فونكسيون بولينوميال دو فونكسيون بولينوم ولا بولينوميال دو دوغري 2. مزيان. دابا المشكل في هادي تمايا في لا فونكسيون راه فيها الراسين كاري، غنمشيو نديرو هادي بلس الراسين كاري تاع هادي. فوقاش كيكون الراسين تاع شي حاجه كونتينيو؟ ملي كيكون داكشي اللي داخل كونتينيو وخص يكون بوزيتيف. واش كتلاحظوا؟ بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف، انا شنو عندي؟ دي دو اف هي هادي، دي دو اف هي هادي. بوغ توت اكس ابارتيال دي دو اف كي داير هاديك اكس كاري موان زا، اكس كاري موان زا راه توجور بوزيتيف. الوغ شنو؟ الوغ لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس الراسين كاري تاع اكس كاري موان زا مالها اي كونتينيو سور دي دو اف. دونك هادي كونتينيو وهادي كونتينيو، دونك لا سوم تاعهم غادي يكون كونتينيو. علاش درت لا سوم؟ لان في لا فونكسيون اف راه فيها لا سوم، في هادي بلس هادي.
يحلفكم هنا موا. وشنو سميت لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس هادشي؟ سميتها اف. دونك اف سالينا مع تروازيام كيستيون. دابا غندوزو للكاتخيام كيستيون. في لا كاتخيام كيستيون قالوا لنا étudier la dérivabilité de f à droite en 1 et à gauche en moins 1 puis interpréter géométriquement les résultats obtenus. عفاكم باش من هنا لقدام تعرفوا راسكم شنو هما لي كيسيون اللي يقدروا تطرحوا في واحد في شي اكزرسيس. ردوا البال هنا لا فونكسيون هذه معرفه على موان لانفيني موان 1 و 1 بلس لانفيني صافي، ومعرفه في موان 1 و 1 علاش؟ لانهم داخلين هنا. هاد موان 1 و 1 راه كاينين في هاد لي زانترفال. دونك موان 1 و 1 راه كاينين في 2 دو اف. لا فونكسيون راسين انيام اون جينيرال، لا فونكسيون راسين انيام راها مديفينيها في الزيرو، ولكن ني با ديريفابل اون زيرو، ني با ديريفابل اون زيرو. ردوا معايا البال الا مشينا هنا عوضنا اكس ب 1 ولا موان 1. الا مشينا لاكس وعوضناها بموان 1 ولا 1، ملي غنحسبوا هادشي شحال غادي نلقاو زيرو، غادي نلقاو زيرو. وقلت لكم بان لا فونكسيون غاسين انيام ني با ديريفابل اون زيرو. دونك هادي ما غاديش تكون ديريفابل في موان 1 و 1. علاش؟ لان الا عوضت هنايا غنلقى هادشي اللي داخل ايكالا زيرو. ملي كتكون عندي فونكسيون غاسين انيام الا عوضتي بشي عدد ولقيتي داكشي اللي داخل يقال زيرو، راه هاد لا فونكسيون هادي ما غاديش تكون ديريفابل في داك العدد باش عوضتي اللي هو في هاد الحاله موان 1 و 1. دونك بويسكو هادي ني با ديريفابل في موان 1 و 1، دونك اف ما غاديش تكون ديريفابل في 1 و موان 1. دونك هذيك ايتيديو لا ديريفابيليتي في لا كيسيون 4 قالوا لنا ايتيديو لا كونتينيتي. ردوا معنا هنا ما يمكنش نيتيديو في 1 و موان 1، غندير 1 ا دروات و موان 1 ا غوش، غادي نلقاوها راه ني با ديريفابل. دونك عا بلا ما ندعيو ريسكم في ديك لا كيسيون 4 راه غادي نلقاوها ني با ديريفابل. دونك من هنا عرفتي راسك اش غادي تلقى. قال لك تما ايتيدي دونك غادي نلقاوها ني با ديريفابل. غنلقاو وحده المهم غنلقاو بليز او موان لانفيني. يلا تبعوا شنو غندير. دونك من هنا عرفت بانني غادي نلقاها ني با ديريفابل. باش الا ما لقيتيش بليس انفيني ولا موان لانفيني حبس راك غلطتي في شي حاجه. دونك نبداو بلا كونتينيتي ادروات. قلنا شنو؟ قلنا لا ليميت نبداو في الان ادروات وغنديرو في موان 1 اغوش باش ايتيدي لا ديريفابيليتي. كنحسبوا هاد لي ليميت هادي. شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس موان 2 بلس راسين كاري تاع اكس كاري موان 1. مزيان. وشنو هي ليماج دو 1؟ ليماج دو 1 هي موان 1، اف دو 1 هي موان 1، ومع هاد المو غتعطيني هي بلس 1. لو تو لا اكس موان 1. اكس هي موان 2 بلس 1 هي موان 1 بلس الراسين كاري تاع اكس كاري موان 1. هاد اكس هاد الدينوماتور غادي نفرقو، هي اكس موان 1 على اكس موان 1. عدد على نفسه هي واحد. وعلاش درت واحد؟ لان هاد العدد هاد اكس موان 1 راه ديفيرون دو زيرو. عندكم يقول لي شي واحد يقول لي استاذ راك اختزلتي بصفر على صفر. هادي صفر على صفر راه ما كتساويش واحد، ولكن علاش هنا درت واحد؟ هاد الاكس راه ماشي ايكالا 1، راه ديفيرون دو 1 غير كيقرب ل 1. راه ديفيرون دو 1. شوف هنا شنو درت؟ راه ستريكتومون راه غير كيقرب ل 1. دونك هادشي راه ديفيرون دو زيرو. دونك عندي الحق نسامبليفي. الا مشينا عوضنا هنايا ما تنساوش راه كنحسبوا لا ليميت غنلقاو 0 على 0. هنايا غادي نلقاو 0 على 0. دونك شنو خصني ندير؟ خصني نفاكتوريزي في الدينوميناتور وفي النيميناتور باكس موان 1. راه كاينه في الدينوميناتور، بقى لنا غير نلقاوها في النوميناتور في الوسط. شنو غندير؟ غادي نمشي نضرب في المرافق تاع هذا. المرافق تاع هذا راه هو النيت. دوك غتعطينا ملي غنضرب في المرافق كتخرج لي او كاري وغادي تير داك الراسين كاري تبقى لنا اكس موان 1. ولكن شنو درت؟ راه ضربت في لو كونجوي، خصنا نقسم عليه. هذا راه ايدونتيتي روماركابل. هادي
راه ايدونتيتي ماركابل هي اكس موان 1 فاكتور تاع اكس بلس 1 غادي واخا شتي ملي خذلت ما بقاتش هاد لا فورم هادي ما بقاتش ديك لا فورم انديتيرميني ولا ليميت تيقال شحال لا ليميت تيقال بلس انفيني شنو قلت لكم قبيله قلت لكم راه غادي نلقاو بلس انفيني ولا موان انفيني علاش لانها لا فونكسيون اف ما غاتكونش ديريفابل في موان 1 ا غوش و في 1 ا دروات هادشي نابارتيان با ا ال علاش بعدا لا ليميت تيقال بلس انفيني لا ليميت تاع هادي هي 1 وعلاش هاد لا ليميت تيقال بلس انفيني كار نقول علاش لا ليميت كون اكس طونفير 1 ا دروات تاع اكس بلس 1 هادي غتعطينا 2 درت لا ليميت تاع النوميناتور بوحدو دابا غندوز للدينوميناتور هادي لا عوضتي غتلقى زيرو ولكن واش هادشي واش غندير زيرو بلس ولا زيرو موان هادشي كيقرب لزيرو هادشي طونفير زيرو وهو بوزيتيف علاش لان الراسين كاري ديما بوزيتيف دوكا تعطينا 2 على 0 بلس اللي هي بلس انفيني بلس انفيني بلس 1 هي بلس انفيني نتمنى تكونوا فهمتوا علاش جات بلس انفيني دونك لقينا بلس انفيني كي ني با ان ريال دونك اش غنقول دونك اشنو دونك لا فونكسيون اف ني با ديريفابل اشنو ا دروات اون 1 ندوزو لانتربريتاسيون واخا نخليوها تاني ايتوديو لا كونتينيتي في موان 1 ا غوش عقلوا بان لقينا لا ليميت هي بلس لانفيني دابا غنأتيديو لا كونتينيتي في موان 1 دونك غندير اف دو اكس موا اف تاع موان 1 على اكس موا موان 1 باش نعوض شنو هي اف دو اكس هي اكس موان 2 بلس راسين كاري تاع اكس كاري موان 1 مزيان شنو هي ليماج تاع موان 1 ليماج تاع موان 1 هي موان 3 ومع هاد الموا هي بلس 3 هنا x موان 1 هي x بلس 1 هنا عطاتنا x هادي x هادي موان 2 بلس 3 هي بلس 1 غادي نفرق داك المقام هي x بلس 1 على x بلس 1 بنفس الطريقه هادشي راه ديفيرون دو زيرو دونك تعطينا 1 هنا الا عوضنا عاوتاني غنلقاو 0 على 0 الا عوضنا بموان 1 غنلقاو 0 على 0 بنفس الطريقه غادي نضربو في لو كونجوغي تاع هاد العدد اللي هو نفسو النيت ملي غنضربو فيه غتعطينا داكشي او كاري غادي يطير راسين كاري غتبقى لنا اكس كاري موان 1 على شنو على اكس بلس 1 فوا لو كونجوغي فاش ضربنا الفوق دونك خصنا نقسم عليه هاو هادي راهي ايدونتيتي ماركابل هي اكس موان 1 فاكتور تاع اكس بلس لو تو على اكس بلس 1 فاكتور تاع الراسين كاري تاع اكس موان 1 غادي تسامبليفي هادي مع هادي مشات ما بقاتش ديك لا فورم انديتيرمين اللي كانت مصدعه انا ولا ليميت نقول شحال كتساوي نظركم شحال غتعطينا هنا 0 بلس وهنا موان 1 ما تنساوش راه كنعوضوا بموان 1 موان 1 هي موان 2 موان 2 على 0 بلس هي موان لانفيني وموان لانفيني بلس 1 هي موان لانفيني دونك لا ليميت ايغال موان لانفيني كار لا ليميت كون x tend vers moins 1 à gauche
تاع نوميناتور غتعطينا موان زان موان زان اللي هي موان دو. وهذا غتعطينا زيرو. هادشي طونفير زيرو وكي يدير هادشي كيقرب لزيرو وكي يدير هادشي راه موجب، دونك باينه غيكون كيقرب لزيرو ادروات من اخر زيرو بلس. دونك عطاتنا موان دو هنا لانفيرس تاع زيرو بلس هي بلس لانفيني، بلس لانفيني في موان دو هي موان لانفيني، موان لانفيني بلس 1 هي موان لانفيني. دونك هادشي راه نابارتيان با ا ار، هاد موان لانفيني راه با ان ريال. دونك واش غنقولو؟ Donc f n'est pas dérivable, شنو à gauche فين في موان زان. ندوزو دابا لانتربريتاسيون. نبداو ولا لانتربريتاسيون في 1 ادروات. الا عقلتو شحال لقينا هاد ليميت لقينا هي بلس انفين، لقينا هي بلس لانفين. مزيان. دونك غنمشي دونك كيفاش غادي يكون سي دو اف في حدا البوان. اش من بوان؟ البوان دابسيس 1. وكيفاش غنلقاو لوردوني تاعها؟ هي غنمشيو نديرو ليماج تاع 1. ليماج تاع 1 هي موان زان. دابا كيفاش غادي يكون سي دو اف في هاد البوان ادروات؟ في هاد البوان ادروات غادي يكون ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال. واش ديريجي فير لو هو ولا فير لو با؟ شكون اللي غيعطينا؟ غيعطيها لنا كاينه الطريقه تاع الحفاظه. هي هنا عندنا ادروات نعتبروها بلس، والا كانت اغوش نعتبروها موان. هنا عندنا بلس وهنا بلس مع البلس بحال غنديروا البرودوي غتعطينا بلس، دونك راه ديريجي فير لو هو ولا بالطريقه تاع الفهمه. هذا هو لو تو دو فارياسيون اللي درنا في السيزيام. هذا هو لو تو دو فارياسيون او فازيناج دو 1 ادروات. هذا هو لو تو دو فارياسيون او فازيناج دو 1 ادروات. فين كيقرب؟ كيقرب لبلس انفيني. دونك يدير واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ دونك راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا فونكسيون في الان ادروات كي داير لو تو دو فارياسيون ستريكتومون بوزيتيف، دونك لا فونكسيون غتكون ستريكتومون كرواسونت. دونك سي دو اف غيكون بشي حاجه بحال هكا. هذا هو السي دو اف اللي بزرق. وفين هو الطونجونت؟ الطونجونت هو هذا اللي غندير بالاحمر، هو هذا. فاش من بوان في 1 موان زان ولكن غير ادروات. دونك سي دو اف حدا هاد البوان هادي ملي غدير معلم، ملي غتمشي للبوان هاد البوان هادي ها هو الاوفسور او الارتوب، سي دو اف غيكون شي حاجه بحال هكا. مزيان. دونك اش غنكتب هنايا؟ الوغ شنو؟ دابا عاد غندير لانتربريتاسيون. الوغ شنو؟ الوغ سي دو اف مالو ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال بطبيعة الحال ديريجي فير لو هو. فاش من بوان؟ في البوان راه هي 1 موان زان. الان ها هي والموان زان منين جتا؟ هي ليماج تاع 1 بار لا فونكسيون اف. في هاد البوان واش اغوش ولا ادروات؟ غير اغوش، عاودي غير ادروات. مزيان. دابا ندوز لانتربريتاسيون تاع الهادي ني با ديريفابل. إلا عقلتو لي مش شحال لقينا مولا فين. مزيان. دونك في هاد البوان عاوتاني فاش من بوان؟ دونك سي دو اف في البوان
في البوان موان زان. وشنو هي ليماج تاع موان زان؟ هي موان 3. مزيان. دونك سي دو اف كيفاش غيكون في هاد البوان هادي؟ غادي يكون سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال. واش ديريجي فير لو هو ولا فير لو با؟ فوق. علاش قلت بعدا فيرتيكال؟ لان ملي كتلقى لانفيني دونك راه عندك دومي طونجونت فيرتيكال. غير بقى لك. علاش قلت فيرتيكال؟ لان خرجت لنا هنا فيرتيكال، خرجت لك لانفيني دونك فيرتيكال. فوقاش ما غيكونش فيرتيكال الا خرج لك عدد. مزيان. دونك راه فيرتيكال. دابا السؤال واش ديريجي فير لو هو ولا فير لو با؟ مزيان. كي داير هذا سميتو هذا هو لو تو دو فارياسيون او فوازيناج تاع موان زان. و الا زدنا هاد الشرط دونك او فوازيناج دو موان زان اغوش كي داير كيقرب للموان لانفيني. دونك كي داير ستريكتومون دونك دونك لو تو دو فارياسيون كي داير كيقرب للموان لانفيني. المعنى تاع هاد الكتابه هي ملي يكون اكس كيقرب للموان زان اغوش، هاد الشيء فين كيقرب، هاد الشيء كيقرب للموان لانفيني، راه ماشي ايكال موان لانفيني، كيقرب للموان لانفيني. دونك كي داير دونك راه سيرمون غادي يكون ستريكتومون نيجاتيف. دونك الا كان ستريكتومون نيجاتيف دونك لو تو دو فارياسيون ستريكتومون نيجاتيف. دونك لا فونكسيون غتكون شنو؟ غتكون ديكرواسونت، غتكون ستريكتومون ديكرواسونت. ستريكتومون ديكرواسونت ها هي. علاش ما درتش بحال هكا؟ لان الا درت بحال هكا راه هادي راه كرواسونت، ها هي ستريكتومون ديكرواسونت. دونك نضرب على هاد الحاله هادي، ما كايناش هاد الحاله. مزيان. دونك سي دو اف حدا هاد البوا غيكون شي حاجه بحال هكا. وفين هو الدومي طونجونت اللي ديريجي فير لهو ها هو. دونك بيسكو سي دو اف كاين هكا دونك راه هذاك ما تنساش هذا غيكون طونجونت دونك غيكون فيرتيكال ديريجي فير لهو، هو داك اللي بالاحمر. ولا بالطريقه تاع الحفاظه هنا شنو عندك؟ عندك هنا اغوش الخدها هي الموا، وهنا الموا مع الموا غتعطينا البلوس. دونك ديريجي فير الا عطاتك في النتيجه البلوس فير لو، عطاتك الموا فير لو با. دونك واش نقول هنا؟ alors si du f la courbe تاع la fonction f admet une demi tangente verticale بطبيعة الحال dirigée vers le haut. فاش من point راه هي البوان او بوان موان زان موان 3. منين جيت ديك موان 3 راه هي ليماج تاع موان زان. دونك سالينا مع 4 كيسيون. دوزو دابا 5 كيسيون. في 5 كيسيون نبداو بتي كا. دوكا شنو لقينا بان لا فونكسيون اف راه ني با ديريفابل في اغوش في موان زان و ادروات في موان زان. دونك فاش غتكون ديريفابل غنمشيو لدي دو اف. فين غتكون ديريفابل غنمشيو لدي دو اف وغادي نحيدو منها ان موان زان. دونك اون اف مالها اي ديريفابل سور شنو؟ غنمشي لدي دو اف اللي هي هادي في الدي دو اف راه موان زان و داخلين فيرمي لانترفال فيرمي، ولكن اف راه ماشي ديريفابل في ان ادروات و موان زان. دونك غنديرهم دابا خارجين. دونك ما راه ماشي ديريفابل على دي دو اف كامله، ما ديريفابلش في ان ادروات و موان زان اغوش. داكشي علاش حيدتهم. لا فونكسيون اف راه مديفينيه في موان زان و ان، ولكن ني با ديريفابل في ادروات في الان و في موان زان اغوش. ني با ديريفابل في ان ادروات و موان زان اغوش. دونك اش غندير؟ سوا واحد الاكس ابارتيان لهاد الانترفال هذا. في لا كيسيون ا قالوا لنا كالكولي اف بريم. غنمشيو نكالكولي اف بريم. لا ديريفي تاع اكس هي 1، لا ديريفي تاع موان 2 هي 0. لا ديريفي تاع هادي هي شنو كنديرو؟ كنمشيو لداكشي اللي داخل كنديرو ليه لا ديريفي وكنحطوه في النوميناتور على شنو؟ على 2 داكشي نيت كنحطوه كيما هو. دونك لا ديريفي تاع اكس كاري هي 2 اكس ولا ديريفي تاع موان زان هي 0. مزيان. دونك غتمشي 2 مع 2 شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا هي 1 بلس اكس على الراسين كاري تاع اكس كاري موان زان.
غادي نحاولوا نرجعوا المقام، عاودي نرجعوا المقام كومان. دابا واش غنديروا هنايا؟ عطاتينا هي هاد الشيء في واحد اللي هو داك الشيء بلس اكس. شنو هو الدينوميناتور هنا؟ هو 1. غير مكنكتبوهاش. اكس فوا 1 هي اكس على الراسين كاري تاع اكس كاري موان 5. مزيان. دوك هذه هي لا ديريفي بتيت بي. بتيت بي قالوا لنا دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف. دونك باش نديرو الطابلو دو فارياسيون تاع لا فونكسيون اف خصنا نديرو بعدا الطابل سين تاع اف بريم. طابل سين مزيان. شوفوا معايا سي هنايا غنمشي ندير هنايا باش نيتيدي غندير ديجونكسيون بي كا. غندير الا كان اكس هنا ولا كان هنا. نبداو بالاولى سي الا كان اكس في هذا الانترفال. الا كان اكس سي اكس ابارتيان ل 1 بلس انفيني. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان اكس راه غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس راه سوبيريور ستريكتومون 1 وإلا كان اكس سوبيريور ستريكتومون 1 دوك راه غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد اكس هذا ستريكتومون بوزيتيف. واخا نقدر نزيد هنا وكي داير داك الراسين كاري تاع اكس موان زان هذا باين راه بوزيتيف. هنا غندير ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ لان فوقاش غيكون هذا ايكال زيرو على هذا الانترفال. اشنا هو العدد اللي غناخذ من هذا الانترفال وغنلقى هنا ايكال زيرو؟ هو 1. والان راه اصلا ما كايناش هنا، راه خارجه. دونك هذا غيكون ستريكتومون بوزيتيف. هذا ستريكتومون بوزيتيف وهذا ستريكتومون بوزيتيف وهذا ستريكتومون بوزيتيف. دونك واش كيعني هادشي؟ كيعني بان اف بريم دو اكس راه ستريكتومون بوزيتيف. نمشي لهادي دابا. هنا درت السين تاع اف بريم سي اكس ابارتي لهاد الانترفال. دابا غندوز لهذا سي اكس ابارتي لا شنو؟ صافي. مزيان. شوفوا معايا شنو غندير. قلنا هنا تبعوا معايا فيكم باش تفهموا. اكس كاري نقص منها 1 اكس كاري موان زان. هذا راه غادي يكون انفيريور ستريكتومون اكس كاري. انا اكس كاري نقص منها ان غيال اللي هو ستريكتومون بوزيتيف. دونك غادي يولي صغر قطعا من اكس كاري. مزيان. غنمشي ندخل هنا هاد الشيء راه كامل. ما تنساوش هاد الشيء راه غيكون بوزيتيف. هاد الشيء راه غادي يكون بوزيتيف ماشي بوزيتيف، غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دوك غندخل الراسين كاري هنا والراسين كاري هنا. غتعطيني الراسين كاري تاع اكس كاري موان زان انفيريور ستريكتومون الراسين كاري تاع اكس كاري. مزيان. دونك الراسين كاري تاع اكس كاري موان زان هي، وهذه غتعطينا ماشي اكس عافاكم لا فالور ابسولي تاع اكس، ولا فالور ابسولي تاع اكس غتكون كتساوي موان اكس. علاش؟ لان اكس راه نيجاتيف. ايوا دابا هاد موان اكس رجع لها تجي غتولي بلس اكس. مزيان. دونك كي داير هادشي، كي داير هاد الدينوميناتور هاد النوميناتور ستريكتومون نيجاتيف وكي داير الدينوميناتور ستريكتومون بوزيتيف. دونك في هاد الحاله واخا نزيد هنا واحد العبانه. الوغ شنو؟ الا كان اكس في هاد الانترفال غتكون اف بريم دو اكس كي دايره غتكون ستريكتومون نيجاتيف. علاش؟ لان هادشي اللي في البسط ستريكتومون نيجاتيف وهذا راه غيكون ستريكتومون بوزيتيف. ستريكتومون نيجاتيف على ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا ستريكتومون نيجاتيف. نمشي ندير الطابلو اسمحوا لي عفاكم ناخذ ورقه جديده. شوفوا شنو كنديروا هنا؟ كنديروا لونسومبل ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف. لا فونكسيون ا معرفها من موان لانفيني تاع الموان زان ومن ا لبلوس انفيني. مزيان. كي دايره اف بريم، اف بريم راه ما معرفاش في موان زان و ا.
صافي. ماشي في موان زائد، ما معرفاش كاع في هاد البلاصه، ما معرفاش في موان زائد وهادوك اللي كاينين لنا. كي دايره على الانترفال 1 بلس لانفيني، ان خارجه ردوا لي بلا، راه ما معرفاش في الان، راه الا عوضنا بالا شتي هنا اف بريم راه ما معرفاش في الان، علاش؟ لان عوضنا غنلقاو زيرو في المقام، داكشي علاش درت هادو خارجين، لا في ان ولا في موان زان. مزيان. كي دايره سي اكس في هاد الانترفال هذا، الانترفال اوفير 1 بلس انفيني، كي دايره اف بريم دو اكس ستريكتومون بوزيتيف، وفي الاخر الا عقلتو راه كانت ستريكتومون نيجاتيف. هاهي مزيان. واش غادي نهبط هاد جوج شريطات؟ لا، لا فونكسيون اف راها معرفه، دونك غندير غير شرطه، ما معرفاش في هادشي اللي كاين هنا، ولكن راه معرفه في ان وفي موان زان. لا فونكسيون راه معرفه في ان وفي موان زان. مزيان. دونك لا فونكسيون هنا غادي تكون ستريكتومون ديكرواسونت، وهنا غادي تكون ستريكتومون كرواسونت. اش باقي لي نعمر هنايا؟ اشنو هي ليماج تاع ان؟ ليماج تاع ان راه هي موان زان. وشنو هي ليماج تاع موان زان؟ هي موان 3 إلا عقلتو. اشنو هي لا ليميت في بلس انفيني؟ فهاي درنا لا ليميت في بلس انفيني. تنجبد دوك الورقات راه تلفنا هادشي. لا ليميت في بلس انفيني هي بلس انفيني، و لا ليميت في بلس انفيني هي بلس انفيني، و لا ليميت في موان لانفيني الا عقلتو راه هي موان 2. مزيان. دونك لا فونكسيون راها ستريكتومون كرواسونت هنا و ستريكتومون ديكرواسونت هنا. مزيان. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. دونك سالينا مع بي، غندوزو دابا ستة قالوا لنا déterminer l'équation de t la tangente SCF au point d'abscisse 2. مزيان. قلنا f est dérivable sur شنو؟ شتي f dérivable البلاصه فين معرفه f بريم هي من الموان لانفيني الموان زان خارجه انيون 1 بلس لانفيني. فين كاينه 2 راه كاينه في شي بلاصه هنايا. اور 2 ابارتيان ل 1 بلس لانفيني، اف ديريفابل هنايا و 2 كاينه في داك الانترفال. دوكا شنو؟ الور شنو؟ الور اف اي ديريفابل اون 2 اي شنو هو لو نومبر ديريفي في 2؟ ملي غنجبدها غنمشي لاف بريم وغادي نعوض. اف بريم هي هاد، فيما لقينا دابا اكس غنعوضوها ب 2. يلا حسبوا معايا. 2 هو كاري شحال؟ هي 4 موان زان هي 3، دونك عطاتني راسين 3. مزيان. راسين 3 بلس 2 على شحال؟ على الراسين تاع 3. مزيان. قالوا لنا هنايا دونك عندنا اف اي ديريفابل في 2، دونك عندنا اف راه ديريفابل في 2 هنايا. بويسكو اف اي ديريفابل في واحد البوان، ملي تكون شي فونكسيون ديريفابل في واحد البوان اش كيعني هادشي جيوميتريكمون؟ ملي تكون اف ديريفابل في شي بوان بحال دابا هنا ديريفابل في 2، دونك سي دو اف الور هنا نكتب دونك سي دو اف المعنى تاع اف ديريفابل في واحد البوان اللي هي 2 فاتح. اش كيعني؟ كيعني بان سي دو اف مالو ادمي اون طونجونت في لا كيسيون سماوها تي، اون طونجونت تي فاش من بوان او بوان، ولا ندير ديكواسيون. شنو هي ليكواسيون تاعو؟ ليكواسيون تاعو خصكم تكونوا عارفينها، هي اف بريم تاع 2 اف بريم دو ا فاكتور تاع اكس موان ا اللي هي اكس موان 2 بلس اف تاع ا اللي هي اف تاع 2 في هذه الحاله. هذه هي ليكواسيون تاعو. نقدر هنا ندير y ليكواسيون y كاع فاش من بوان او بوان، البوان هي 2
يقدر نقول هنا او بوان 2 او بوان دابسيس 2. دابا هذا البوان راه لابسيس تاعه هو 2. اش غندير انا؟ غنمشي نشوف تاع الاوردوني تاعو، حيت البوان دونك غيكون عندها اوردوني وغيكون عندها ابسيس. دونك او بوان في لا كيسيون نقدر نقول او بوان دابسيس 2 الا ما بغيتش نحسب، حيت حنا من بعد باقي غنحتاجو هادشي. دونك من هنا نحسب شنو هي ليماج تاع 2. ليماج تاع 2 هي راسين تاع 3. مزيان، هذه هي ليكواسيون تاعو. شنو غدير دابا؟ غتمشي تحسب هادشي. شنو هي اف بريم تاع 2؟ هي راسين تاع 3 بلس 2 على راسين تاع 3 فاكتور تاع اكس موان 2 بلس شنو هي ليماج تاع 2؟ هي راسين تاع 3. دونك ايكغيك. دونك اش غدير؟ يلا نمشيو نشرو هادشي. صافي غتنشرو داكشي وغادي تلقاوها راه كتكتب على شكل ا اكس بلس بي. دونك راها فونكسيون افين معنى اخر. الا ملي تبغي تمثل غتمثل ضروات، غتلقاوها كتكتب على شكل ا اكس بلس بي. مزيان، ندوزو للسيتيام كيستيون. مزيان، اذا 7 شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا مونطري كو ليكواسيون، هذيك ليكواسيون راه ادمي اون سوليسيون اونيك الفا دون لانترفال فيرمي 1 بلس لانفيني بوي فيريفي كو. نبداو بديك الاولانيه. واخا اول حاجه شنو خصكم تلاحظوا؟ قلنا نمشي نبدا من ديك ليكواسيون 2 موان اكس اتيغال راسين كاري تاع اكس كاري موان 1. شوفوا معايا، غندي كلشي لا تجي غتلقى لنا 0 ايكال. ملي غتدي كلشي لا تجي اش غتلقى اف دو اكس. دونك ليكواسيون اللي معطيه تمايا بطريقه اخرى راه هي اف دو اكس ايكال 0. هي اف دو اكس ايكال 0. دونك باش نمونطري بان اف دو اكس ايكال 0 راه ادمي اون سوليسيون اونيك الفا في داك لانترفال. غادي نستعمل تي في اي. يلا تبعوا معايا فوق تبعوا هنا اف دو اكس في لانترفال ملي يكون انا هنا اف دو اكس هنا اكس ملي يكون اكس من موان 1 ملي يكون اكس في هاد لانترفال هذا اف دو اكس شنو وقع ليها؟ هبطات من موان 2 لموان 3. دونك هنا ما كاينش الزيرو، ما كاينش هنا الزيرو. دونك هنايا في هاد لانترفال هذا راه ما عمرها ما اف دو اكس ما غتساوي زيرو. علاش؟ لانها هبطات من موان 2 وبقات كونتينيو ومشات لموان 3. دونك راه ما عمرها ما تساوي زيرو. نمشيو نشوفوا هاد لانترفال من 1 بلس لانفيني اف دو اكس شنو وقع ليها؟ مشات من موان 1 لبلس لانفيني، من موان 1 من سالب لبلس لانفيني. دونك راه واحد الوقيته دازت على صفر. لا فونكسيون اف اش وقع ليها في هاد لانترفال هذا؟ مشات من موان 1 اف دو اكس من موان 1 لبلس لانفيني. علاش قلت هنا دازت على زيرو؟ علاش قلت دازت على زيرو؟ حيت راه ممكن تنقز، ولكن علاش ما نقزاتش؟ لانها كونتينيو. داكشي علاش في التيب في اي كنذكروا لا كونديسيون تاع لا كونتينيويتي. حيت هنا الا ما كانش كونتينيو شكون اللي قال لي راك ما وصلت حتى لصفر وهي تنقز؟ هنا ما يمكنش تنقز لانها كونتينيو، غادي تمشي مستمره كما كيقولوا الجزائريين. الاتصال كيقولوا لي الاستمرار ولا مرض استمراريه. هنا اف اش وقع ليها؟ مشات من موان 1 لبلس لانفيني. دونك واحد الوقيته راه اف دو اكس واحد الوقيته غتكون كتساوي صفر. فين غتكون كتساوي صفر؟ غتكون كتساوي صفر في واحد العدد الفا. هذاك الالفا ما عارفينش القيمه تاعو، ولكن راه هذاك الالفا غيكون اكزيست. هذاك الالفا غيكون بين 1 و بلس لانفيني. مزيان، دونك اش غندير باش نكتب هادشي؟ غادي نمشي سميتو ندير لي كونديسيون تاع تي في. وهذا الفا علاش غادي يكون واحد؟ لان هنا دي اف دو اكس راه غادي تقيس صفر، غادي دوز على صفر مره واحده. علاش؟ لان ستريكتومون كرواسونت. مزيان، واخا قلنا اف مالها في كونتينيو. قلت قبيله في الاول بان دابري لا كيسيون 3 اف راه كونتينيو على دي دو اف. دونك اون بارتيكولي غادي تكون كونتينيو على 1 بلس لانفيني. قلنا اف اي كونتينيو اون ولا سور 1 بلس لانفيني. دابا هاد الشرط علاش؟ باش ما نقولوش راه حيت يقدر تمشي حتى لصفر وهي تنقز. لا، ما يمكنش تنقز. علاش؟ لانها كونتينيو. دونك ضروري اف دو اكس واحد الوقيته غتكون كتساوي صفر. مزيان،
علاش داك سميتو، علاش غيكون داك الالفا اونيك، غيكون اونيك علاش؟ لان لا فونكسيون غادي تقيس صفر مره واحده، حيت اذا مشات دازت على صفر ما يمكنش ترجع، علاش؟ لان ستريكتومون كرواسون. دونك اون عاوتاني اف، دونك هنا باش نقولوا راه ادمي اون سوليسيون اونيك نوجد الشروط، قلنا اف اي ستريكتومون كرواسون سور هاد لانترفال. وشنو هو الشرط الاخر اللي خصني نزيد؟ هو نقول بان زيرو راه كاين بعدا، راه خص بعدا زيرو يكون هنا، خصني نقول بان زيرو راه شنو؟ راه كومبري اونتر، من اخر خصني نمونطري بان زيرو راه كاين في ليماج تاع هاد لانترفال. قلنا زيرو مالو؟ زيرو راه كاين بين موان زان و بلوس لانفيني، ابارتيال لموان زان بلوس لانفيني. وشنو هي هاد موان زان بلوس لانفيني؟ راه هي ليماج، هنايا كنكون داير اكس، هنا كندير ليماج تاع اكس، الا كنتي انترفال هنا بحال دابا هنا، اشنو هي ليماج تاع الفا؟ هي زيرو. اشنو هي ليماج تاع ان؟ هي موان زان. دابا شنو هي ليماج تاع ان بلوس لانفيني؟ هي موان زان بلوس لانفيني، اللي هي موان زان بلوس لانفيني. لا ما درت والو، غير عاود كتبت داكشي، واخا نضرب على هادشي اللي هي شنو؟ ليماج. اشنو هي موان زان بلوس انفيني؟ هي ليماج تاع هاد لانترفال هذا. بحال دابا شنو هي موان زان؟ هي ليماج تاع ان. اذا شنو هي هاد لانترفال موان زان بلوس انفيني؟ هي ليماج تاع ان بلوس انفيني. مزيان. الور شنو؟ الور دابري تي في اي تيورون دي فالور انترميديا، هاد ليكواسيون هادي اف دو اكس ايكال زيرو مالها؟ راه ادمي une solution مالو unique الفا، مال داك الالفا ابارتيان لشنو؟ معنى اخر اش كتقول لي تيب في؟ بان راه كاين واحد الالفا ما عارفينش لا فالور تاعو اكزاكت، المهم راه كاين فين غادي يكون؟ غيكون اونتر 1 اي بلس لانفيني. مزيان. دابا شنو بقاو لنا نفيريفيو بان هذاك الالفا راه كومبري ستريكتومون اونتر اي دو. مزيان. شنو غندير هنا؟ معنى اخر قالوا لي مونطري بان الفا، هنا الفا راه هنا الفا اش كتعني؟ هذه كتعني بان الفا مالو راه سوبيريور ايكال 1. مزيان. شنو هي ليماج تاع الفا؟ شنو هي ليماج تاع الفا؟ هي زيرو. ليماج تاع الفا هي زيرو. مزيان. دابا الا بغيت نمونطري بان الفا راه كومبري ستريكتومون اونتر اي دو، معنى اخر راه كاين دو هنايا. شنو خصني نلقى؟ خصني نلقى بان ليماج تاع 1 راه نيجاتيف، دونك ضروري خصنا نلقى بان ليماج تاع 2 خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. باش نقول بان الفا راه كومبري اونتر اي دو خص يكون زيرو محصور اونتر ليماج تاع 1 اللي هي موان زان، وخص يكون هنا باش يكون الفا كومبري ستريكتومون اونتر هادو خص يكون زيرو كومبري ستريكتومون ماشي بين هادو، بين لي زيماج تاعهم. اذا غنمشي ليماج تاع 1 راه هي موان زان، خصني نلقى ليماج تاع 2 راه ستريكتومون بوزيتيف باش نقول الزيرو راه كومبري بيناتهم. اشنو هي ليماج تاع الزيرو تاع 2 هاودي؟ هي راسين 3. اور شنو؟ اور اف تاع 1 هي موان زان اي اف تاع 2 هي راسين تاع 3. الور شنو؟ الور دابري تيوريم دي فالور انترميديير اش غنقول؟ غنقول بان الفا راه كومبري ستريكتومون اونتر 1 اي 2. مزيان. لا 8e question. قالوا لنا سوا جي لا ريستريكسيون دو اف sur 1 plus l'infini. بمعنى اخر قلنا جي دو اكس égale à f de x pour tout x appartient à 1 plus l'infini. معنى آخر دي دو جي راه هي 1 plus l'infini. اشنو هي جي؟ جي هي اف دو اكس ماشي على دي دو اف كامله،
ردوا البال هنا، راه ماشي جي دو اكس كتساوي، ماشي جي ايتيكال اف، لا، جي كتساوي اف غير على هاد الانترفال. بمعنى اخر مشينا لاف وحنا قطعناها. شنو هي الجي دابا؟ شنو هي الجي؟ الجي دابا اف معرفه من الموان لانفيني موان زان 1 بلس لانفيني. شنو هي الجي؟ الجي غناخدوها هي غير هادشي، هي من 1 بلس لانفيني. غتاخد كاع داكشي غيكون عندها داكشي اللي كاين عند اف. دونك هذه هي الجي. الجي هذه هي معرفه من 1 بلس لانفيني، لي ماج تاعها هي موان زان، ولا ليميت بلس انفيني هي بلس انفيني وستريكتومون كرواسون. شنو هي الجي؟ هي اف، ماشي على ديدو اف كامله، لا، غير على 1 بلس انفيني. مزيان، ندوزو الاصغر. اذا قالوا لنا مونطري كو جي ادمي اون فونكسيون ريسيبروك جي موان زان ديفيني سور جي كون لون ديتيرمينغا. دونك نمونطريو بان جي بعدا راه ادمي يون فونكسيون ريسيبروك. دونك اش غنستعملو تيوريم دو لا فونكسيون ريسيبروك. شنو هما لي كونديسيون؟ خصها تكون كونتينيو، خصها تكون شنو؟ ستريكتومون كرواسون، ستريكتومون مونوتون. في هذه الحاله راه ستريكتومون كرواسون. يلا تبعوا معايا. قلنا جي، شنو هي جي؟ جي راه هي اف غير على هادشي. وكي دايره اف راه كونتينيو. شوفوا معايا لا كيسيون الثالثه، كي دايره اف لقينا هات ما لقينا بان اف كونتينيو على دي دو اف. معنى اخر اف راه كونتينيو على الانترفال. وشنو هي اف؟ راه هي جي على هاد الانترفال. دونك قلنا الجي مالها اي كونتينيو سور 1 بلس انفيني. مزيان. وكي داير اف على هاد الانترفال هذا، كي داير اف على هاد الانترفال 1 بلس انفيني، كي داير اف ستريكتومون كرواسونت. دونك كيفاش غتكون جي؟ غتكون ستريكتومون كرواسونت. قلنا جي مالها اي ستريكتومون كرواسونت sur 1 plus infini. مزيان. الوغ شنو؟ الوغ دابري التيوريم دو لا فونكسيون ريسيبروك، الوغ جي مالها غتكون ادمي اون فونكسيون ريسيبروك نسميها جي موان زان ديفيني عطاونا قالوا لنا ديفيني سور جي. شنو هي الجي؟ هي الجي تاع شنو؟ تاع 1 بلس انفيني. وشنو هي الجي؟ الجي راه هي اف، هي اف تاع 1 بلس انفيني. كي دايره اف على داك الانترفال 1 بلس انفيني؟ كي دايره ستريكتومون كرواسونت او كونتينيو. دونك غادي نطبق داك الجدول تاع ليماج ان انترفال. دونك غندير هي شنو؟ هي اف تاع 1 لا ليميت بلس انفيني من هنا لهنا. علاش؟ لان جي ولا اف، لان جي مالها كونتينيو اي ستريكتومون كرواسون سور هاد الانترفال هذا. مزيان. وشنو هي ليماج تاع 1؟ ليماج تاع 1 هي موان زان. بمعنى اخر ليماج تاع 1 بلس انفيني راه هي موان زان بلس انفيني، هي الانترفال موان زان بلس انفيني. مزيان. ندوزو للبتي بي. بتي بي قالوا لنا مونطري كو جي موان زان اي ديريفابل اون راسين 3. باش مونطري بان جي موان زان راه ديريفابل في الراسين تاع 3، اول حاجه غنمشيو نقلبوا على شي حاجه، شي عدد جي تاع شي حاجه، ونلقاو الراسين تاع 3. بمعنى اخر شنو هو العدد اللي غندير ليه الصوره وغنلقى الراسين تاع 3 هو 2.
دونك باش تمونطري بان جي موان زا راه ديريفابل في الراسين تاع 3 خصك تمونطري بان جي ديريفابل في 2 وخص يكون لو نومبر ديريفي من اخر جي بريم دو 2 خص يكون ديفيرون دو زيرو. اون جي مالها اي ديريفابل اون 2. علاش؟ لان جي راه ديريفابل في 2 لان اف اودي اشنا هي جي؟ جي راه هي اف. كي دايره اف على هاد الانترفال على الانترفال اوفير دابا اف راه ديريفابل على هنا اف. كي داير اف على هاد الانترفال شوفوا لي غير معايا كي داير اف راه ديريفابل على الانترفال هذا والجوج راه كاين فيه كاين الجوج لداخل دونك اف راه غتكون ديريفابل في 2. دونك اشنا هي اف؟ راه هي جي نيت دونك جي اي ديريفابل في 2 اي اشنا هي جي بريم دو 2 غنمشي نجبد حيت عندي جي كيتيكال اف و اف بريم كتساوي هادشي دونك جي بريم غتكون كتساوي هادشي. شنو هي ليماج تاع 2؟ شنو هي هنا ليماج تاع 2؟ هي شحال عطينا؟ راه حسبناها واقيلا قبيله عطينا هي الراسين تاع 3 بلس 2 على الراسين تاع 3. كي داير هادشي راه ديفيرون دو زيرو. الوغ شنو؟ الوغ جي موان زان اي ديريفابل فاش؟ ماشي في 2 لا في الراسين تاع 3. مزيان اي اشنا هي جي موان زان بريم حيت هاد لا فونكسيون ديريفابل دونك ملي كتكون شي فونكسيون ديريفابل كيكون عنده البريم تاعو. دابا لا فونكسيون سميتها جي موان زان تاع الراسين تاع 3 شنو كتساوي؟ كتساوي 1 على هادشي اللي خرج لك هنايا. داكشي علاش هذا خص يكون ديفيرون دو زيرو حيت كنحطو في المقام على شنو؟ على الراسين تاع 3 بلس 2 هادشي كامل على الراسين تاع 3 وهادشي راه يتيكال راسين تاع 3 على راسين تاع 3 بلس 2. مزيان ندوزو لا كيسيون اللي تابعها هي ديتيرميني جي موان زان دو اكس بور توت اكس ابارتين جي. واخا نجاوب على يقدر نجاوب على لا كيسيون دي عاد نمشي نجاوب على دي. نجاوب على دي هو الاول. كي دايره لا فونكسيون جي قلت لكم شنو هي جي؟ جي راه هي اف دونك كي دايره ستريكتومون كرواسون ليماج تاع هي موان زا ولا ليميت بلس انفيني بلس انفيني غندير لا ليميت بلس انفيني وهنا موان زا وهنا ستريكتومون كرواسون. مزيان دابا غندير لي فارياسيون ماشي تاع غندير لي فارياسيون دابا تاع جي موان زان. شنو هي جي موان زان؟ هي لا فونكسيون ريسيبروك تاع جي. فين معرفه هذيك جي موان زان؟ فين معرفه على واحد لانترفال جي معرفه على جي اللي هي موان زان بلس انفين. هي معرفه على موان زان بلس انفين. منين جات هاد موان زان بلس انفين راه قلنا ديفيني سور هاهي ديفيني سور جي لانترفال جي اللي هي موان زان بلس انفين. مزيان هنايا اشنو بحال كتقلب هادي موان زان بلس انفيني. دابا شنو اللي غادي مع موان زان؟ هي 1 وشنو اللي غادي مع بلس انفيني؟ هي بلس انفيني. ولا فونكسيون جي موان زان كيكون عندها ميم مونوتونيتي بحال جي دونك الا كانت جي ستريكتومون كرواسونت هادي حتى هي كتكون ستريكتومون كرواسونت. جي موان زان مع جي كيكون عندها ميم فارياسيون بحال جي. بمعنى اخر الا كانت كاينين جوج حالات هي تكون هذه ستريكتومون كرواسونت غتكون هذه ستريكتومون كرواسونت ولا تكون هذه ستريكتومون ديكرواسونت هذه غتكون حتى هي ستريكتومون ديكرواسونت. غير رد البال مع هادشي اللي كاين هنايا بحال كنقلب هادشي موان زان بلس انفيني 1 بلس انفيني. دونك احنا جاوبنا على دي. دابا غندوزو للسي نرجعو للسي. شوفوا شنو درنا لي فارياسيون تاع جي موان زادو اكس قبل ما نعرفوها. دونك باش نحدد هنا جي موان زادو اكس اش كنديرو سوا اكس ابارتيال ل اي. شنو هو اي؟ هو 1 بلس لانفيني وكناخدو y ابارتيال جي اللي هو
موان زان بلس لانفيني. اشنو منين كنبداو؟ كنبداو من هاد العباره هادي جي دو اكس ايكالا ايكغيك. اشنو هي جي دو اكس؟ جي دو اكس راه هي اف دو اكس، هي شنو؟ هي اكس موان 2 بلس راسين كاري تاع اكس وكاري موان زان ايكالا ايكغيك. هادوك التكافؤات راه ماشي عجبوني وبديت كنديرهم، راه عندي تكافؤ بصح ديما فيريفي واش عندك ليكيفالونس ولا لا. اشنو غندي ندير؟ غتعطيني هنا الراسين اكس كاري تاع اكس موان زان ايكالا، غندير هي ايكغيك، وهذا الشيء غنهز هذا الشيء وغندير هنا، غندير ليه الموان. ها هي هزيت هذا الشيء كامل وديته للجهه الاخرى ودرت الموان، عملته بالموان. دوكا غنرفع هنا او كاري وهنا او كاري. ملي غندير هنا او كاري غتخرج ليا غيطير او كاري مع راسين كاري، وهنا غتخرج ليا ايدونتيتي روماركابل ا موان ب، هذه هي ا وهذه هي بي او كاري. دونك هي ايكغيك او كاري موان 2 ايكغيك فوا اكس موان 2 بلس اشنو؟ بلس اكس موان 2 لو تو او كاري. دابا ا موان بي هي ا او كاري موان 2 ا فوا بي. علاش الموان؟ لان عندي المتسابقه فيها الموان، وهنا بلس بي او كاري، ها هي بي او كاري. غنشرح هنا تعطينا موان 2 اكس ايكغيك بلس 4، وهذه راه ايدونتيتي روماركابل هي اكس كاري موان 4 اكس بلس 4. غتمشي لنا هاد اكس كاري مع هادي مزيان، ونحاولوا نجمعوا داكشي الاخر، هذاك الشيء اللي فيه اكس نرجعوا للجهه الاخرى. دونك هاد 4 تعطينا 4 اكس، هنايا غتعطينا بلس 2 اكس ايكغيك، داكشي اللي فيه اكس رجعوا لهاد الجهه، وداكشي اللي ما فيش حطوه للجهه الاخرى. دونك تعطينا ايكغيك كاري، هادي ديتها بلس 8، هنا غتعطينا بلس 8 ياك، ومع هاد الموانزه غتولي هنا بلس 1، هنا اخر 8 بلس 1 اللي هي بلس 9. هادشي لا ما غلطش. غادي هنا نفاكتوريزي باكس، غتعطينا 4 بلس 2 ايكغيك ايكالا ايكغيك كاري بلس 9. هادشي امبليك ان اكس ايكالا، جبدوا لنا اكس كتساوي هي ايكغيك كاري بلس 9 على شنو؟ على 4 بلس 2 ايكغيك. هادي هي جي موان زان دو ايكغيك. هادشي بوغ توت ايكغيك ابارتينا جي. دونك غنمشي لداك ايكغيك غنبدل ليه السميه، حيت قالوا لنا في لا كيسيون ديتيرميني اف موان زان دو اكس. الوغ شنو؟ الوغ بوغ توت اكس. دابا هنايا هادي ايكغيك ياك، هذاك ايكغيك غنبدل ليه السميه غنسمي اكس. اذا بوغ توت اكس ابارتينا جي اللي كيساوي موان زان بلس انفيني جي موان زان دو اكس شنو كتساوي؟ كتساوي هي اكس او كاري بلس 9 على 4 بلس 2 اكس. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 6، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.